يلا روح محمود وعلى تفتح هذا ويا عمي المصح خلي بالك قرآن كريم بالله عليك تعال خلي بالك قرآن كريم لا إله إلا الله بالله عليك الله يلا يلا خلي بالك قرآن كريم شو طلعني والله عبر الفاتحة أنا بالله العظيم عبر القرآن كلام الله قال السلام أمه يا سلام الله يقبلك شكرا عليك